قامت إحدى شركات بجردة الشانزليزيه بالعاصمة باريس حفلا وقدمت فيه عقود رعاية للرياضيين التوانسة المشاركين والمتوقع مشاركتهم في بطولة الألعاب الأولمبية ريو 2016. عقود رعاية للرياضة الفردية تعتبر هي الأولى من نوعها في تونس، وخاصة الرعاية على الخصوص أبطالا يتوقع أن يتوجوا بميداليات أو على الأقل الوصول إلى أدوار هامة في التنافس، كالعداء حبيب الغريبي بطلة الجري في مسافة 3000 متر حواجز، وإيناس بوبكر التي ستشارك في المبارزة بالسلاح، وأيضا بطلة أفريقيا 7 مرات في الجودو نهال شخروحو لدى الرجال، البطل التونسي وبطل أفريقيا في الجودو فيصل جاب الله، وحامل اللقب الأفريقي ياسين طرابلسي في التايكوندو سيكونان أمل الرياضة التونسية في ريو دي جانيرو صيف العام المقبل. ان شاء الله قاعدين نحضروا من عندنا 4 سنين قاعدين نحضروا الاولمبيات 2016. ان شاء الله عندنا برشا معناها بليزيور ايفينمون معناها العام هذا، قاعدين نلموا في النقاط باش نترشحوا مقترف الجودو ولا كيما التنس. ال 21 الأوائل في الرياضة هم اللي يلعبوا في الألعاب الأولمبية. إن شاء الله أنا تو هيك الثاني في العالم في الرانكينج ليست. قاعدين نحضروا بالكدا معسكرات، تدريبات خارج الوطن. كما نعرفوا في تونس ما عنديش برشا دي كونكيرونس، قاعدين نخدموا على رواحنا وإن شاء الله ربي يوفقنا إن شاء الله. أنا مترينا في نادي في ألمانيا. مع النادي هذا نحضر في الأولمبيات، والنادي هذا يضم معناها أبطال عالميين وأبطال معناها كيف معناها نفس المستوى اللي هم يحضروا في نفس الهدف إن شاء الله الألعاب الأولمبية ريو 2016. العقود هذه معناها إن شاء الله هي اللي تعاوننا معناها أكثر في التحضيرات متاعنا، وتعاوننا إن شاء الله باش نجموا نلعبوا أكثر للمقابلات والكومبيتيسيون. والعقود هذه تعطي أكثر معناها أمل للشباب، معناها للجيل الطالع الصاعد اللي يشوف فينا معناها اللي نحنا معناها وصلنا للتتويج هذايا. إن شاء الله معناها قادم أفضل.